زوج ما كان. اليوم السلام عليكم. هيا وين راكم؟ طلعونا شوية ال live، les commentaires، les j'aime. هاي l'affaire تاع اليوم ب50,000. مروحة، شواية، قطاعة، cure-dent، حبل، طارق شوا، ورق الومنيوم، sac congélation، trois lavettes، 50,000. هاي. آمين. هيا طلعونا شوية ال live، نعطيكم شوية سلعة. زربية trois pièces هاي كاينة. ورا ال commentaire واحد ما كانش شي هذا. هاي طلعونا ال live. هاي. هاي طلعونا ال live، نديروكم الأسواق، نديروكم السلعة جديدة اللي دخلت. Des chandeliers trois pièces ب100,000. أرواح عدل لي هذو محمد. Tapis تاع 20. ال live ما طلعش 10. شنو ال problème تاعو هذا؟ أم أماني، أم أماني، commentaire واحد. Plateau deux pièces ب80,000. السلام، اش راكي؟ لاباس بخير؟ أروى إياد. اللي راهم يتفرجوا برك يديروا partage و j'aime. مش على بالي ال live مش قاعد يطلع، باش يطلع ما شاء الله. هذه مرة مش عارف شنو ال problème اللي خلاه ما يطلعش. أم أماني، أم أماني، أروى إياد، يعطيكم الصحة. عيني نتوما برك اثنين متفرجين راكم تتفرجوا. السلة هذه تاع النزهة ب20,000، هاي متوفرة بالألوان. بسينة كاينة ب10,000، ب20,000. بانيوات كاين ب20، ب30، ب60 الكبار. الزربية trois pièces 330,000. الزربية متر وستين على متر ستين وعشرة، وزيد لها زوج des chandeliers تاعها 330. L'offre تاع العيد هذا هانا جبناه ب50,000. فيه cure-dent اللي ما روحوا بيها، فيها بزاف قداش الحوايج ها راهم واضحين. اسمع 65,000 فيها باكي، فيه 6. هذا كاين قلب. محمد اعطينا les couleurs، هام les couleurs تاع les couleurs اللي بالطول. Papier couloir هكذا والسنة. ما عندناش. ما كاينش. ما عندناش. محمد، اعطي لها set de table قلب. اسمع، هو rond كبيره، نقولوا عليها هكذا كاينين. ها كاينش. جيبهم. بعد العيد ان شاء الله. يا. بس المرة هذه ما دخلتش. هذوك papier couloir ندخل شحال؟ كاين مترتين، بقى لي دوك فيهم مترتين. برك. وكاين واحد فيه 3 مترات. بقى هاك فيه 3 متر، هذا solde، هذا تاع جلد من تحته. هذا كاين 190 نحسبه. شوفي كيفاش يجي من تحت، هذا يجي جلد. ماشي اللي تكايس. هو هذا هو كان المتر تاعو برك دير ب 100، فوق ال 100,000. وهذا؟ بحال اللي طرقيه من ال sachet. شوفي، هذا فيهم مترتين، هذا مترتين، هذا مترتين، هذا مترتين. بحال اللي قطعي قطعي ال sachet، شوفي على روحك. وهذو اللي كبير خلاص. هذو اللي هنا كش ما كاين اللي يشبه لهذا. وينه؟ هكا قلت انا حبيت نبدل تاع الشتاء بحاجة خفيفة صنعه. قطعي قطعي ال sachet، شوفي على روحك. دخلي لداخل وقطعي وشوفي على روحك. وهذو اللي هنا. وينه؟ ها هذوكم pièce واحدة برك، هذيك برك trois pièces. هذه وشحال؟ 70,000. كاينه انت غير وحده 70. ها كانت ب 80، قلبناها ب 70. ال beige و doré. قولوا لي نعطيهم لك كل ما يشوف. هذيك خاطيه، هذيك trois pièces هذيك. شوفي اللي تحت، هذوك هما الحبات اللي قاعدوا برك. 20. وعليكم السلام ورحمة الله. هذه قطعي قطعي ال sachet لو روحك وشوفي هذيك. محمد، اعطي محمد قطع قطع لها ال sachet هيك. هذا 200,000. عرفتش تقطعها محمد؟ trois pièces 320. شوية متوفرة. بلاطو 70,000. porte-serviettes 20,000 متوفرة. ها دوك نشوف مع راسو. انا عند ايمن شوف. شوفي ايمن شوف، جاب هذوك les trois ب 130، جاب الوحدة كبيره، واحدة ب 70، وجاب لي حوايج الاخرين. دوك عنده بلاطو اللي طواسيري عندنا qualité المليحة، هذا ب45,000، وال côté اللي من هي ب40. شورا عندي شورا. كاين هذاك محمد، نعت له كاش canapé ذاك trois pièces اللي عندنا. عنده كاش canapé هذا، دوك نشوفو نعاودو. Porte-gâteau تاع 145. عندنا كيفهم. كيف هما؟ إيه. ها؟